يما مرتضى، لازم تسوي ثواب لابوك الله يرحمه. سوي ثواب يما، منين لي وانا فقر؟ ولكن شوف، انت شو لك علاقه؟ خوالك تبرعوا، واحد تبرع ب10 طليان والثاني تبرع بقونيتين تمن. صدق يما؟ اي، يا الله فرجت يما، انا علي الماي. هو الصندوق ب1000 دينار، هسه اذا رقعك بهاي السبحه هم واحد يقول لي ليش، الا سوي راسك مطبه. يا ادق على اخوتي كلهم مغلق، ورطوني. ولك يما مرتضى. ها يما، وين الطليان؟ هاك هذا الالف وجيب لنا بيتيس حليب نوزع بثواب ابوك احسن لنا. حليب؟ يما طفرتني الحليب، اخوتي واخوتي وطليان، يلا راح اجيب حليب. عم، صب لنا حليب بروح ابوك. اي يا عم صار. لا يا الله عم، خلصنا، عذرنا. شنو وليك؟ شنو خلصنا؟ صب. يما والله خلصنا حليب. جاي اقول لك صب. الو، شلونك ابو علي؟ بروح ابيك ما تجيب مرتك وتجي. وليك المن خبرت ابو علي؟ شو تسوي بمرته؟ يما خابرت ابو علي حتى يجيب مرته، لان مرته امس جابت.